انسوا اي طريقه جربتوها للفطير قبل كده وجربوا الفطيره دي، عايزه اقول لكم بجد هتبهركم. احلى طريقه للفطير بجد ممكن تجربوها، سهله وبسيطه جدا جدا. اتمنى قبل ما نبدا ادعموا كده الفيديو باللايك والشير عشان يوصل لكل الناس. اول حاجه كده معايا كوبايه من الميه، ميه دافيه، ومعلقه صغيره من الخميره الفوريه، معلقه صغيره من السكر. هقلبهم كويس جدا بحيث السكر يدوب معايا تماما. طبعا لو انت مش متاكده من الخميره بتاعتك استني لما تعرفي ان اشتغلت معاكي او لا. واضيف دلوقتي كده عليهم بيضه وتكون بدرجه حراره المطبخ. هنقلبهم كويس جدا مع بعض بالشكل ده. وبعد كده هنضيف الدقيق. كميه الدقيق اللي انا هحتاجها معاكم النهارده هي 3 اكواب ونص من الدقيق. طبعا انا ما بحبش اضيف كميه الدقيق بتاعتي كلها عشان اكون مسيطره على العجين. وضفت كده عليهم رشه من الملح، حوالي كده نص معلقه صغيره. وهنبدا دلوقتي نعجن. وزي ما قلت لكم انا هضيف الدقيق معايا بالتدريج على حسب العجينه بتاعتنا ما تاخد معانا. فانا ببدا اعجن زي ما شايفين كده، العجينه بتاعتي طريه، فهتحتاج طبعا معايا كوبايه الدقيق اللي انا ركناها على جنب. هبدا اعجن، هتتكون معايا عجينه يكون ملمسها ناعم. بخدم العجينه لمده 10 دقائق. واهم حاجه عشان تاخدي نتيجه حلوه جدا لازم تخدمي العجينه بتاعتك. كل ما تخدمي العجين كل ما تاخدي نتيجه حلوه قوي قوي. وده الملمس المطلوب اللي انا عايزاه. شايفين قوام العجينه ما شاء الله ناعمه وحلوه قوي قوي. هجيب دلوقتي كده معايا صينيه، احط كده عليها رشه من الدقيق، وهنبدا نقطع العجين بتاعنا. انا عايزه حجم قطعه العجين تكون 30 جرام. تمام. كميه العجين بتاعتي دي هتعمل معايا كده بالظبط 22 قطعه. شايفين ما شاء الله. طبعا لو انت ما عندكيش ميزان، عينك ميزانك، حاولي كده تخلي العجين مقاسه قد بعضيه بس كده. فانا كده خلاص هقطع باقي كميه العجين كله بنفس الطريقه عشان طبعا ما اطولش عليكم. انا بس كده بوزن على الميزانه بتاعتي، وبعد كده بكورها قدامي على الرخامه عشان العجينه بتاعتي تكون مظبوطه معايا تمام. لحد ما اخلص كميه العجين بتاعتي كلها واوريكم دلوقتي شكلها كده بيكون عامل ازاي. عملت زي ما قلت لكم 22 قطعه. هنغطيها دلوقتي كده معانا بكيس ثلاجه، وهنغطيها بفوطه ونسيبها ترتاح معانا كده ربع ساعه. طبعا ما بتاخدش وقت خالص لان الجو حر. اهم حاجه سيبي مسافه بين العجين. ودلوقتي هنجيب معانا صينيه ندهنها معانا بالزبده زي ما انتم شايفين كده، وادخلها معايا الفريزر لحد ما اجهز كده باقي المقادير بتاعتي. هحتاج دلوقتي كده معايا نص كوبايه من الدقيق وعليها معلقه صغيره من النشا، واقلبهم بالشكل ده. واحتاج برده كده معايا نص كوبايه من الزبده السايحه او السمنه على حسب المتوفر عندك، وعليها كده ربع كوبايه من الزيت. طبعا بالنسبه للدقيق انا احتاجت تاني نص كوبايه من الدقيق وعليها برده معلقه صغيره من النشا. فانا ما بعملش كميه كبيره من الدقيق، انا بعمل كميه، بعمل مثلا نص كوبايه عليها معلقه صغيره. احتاجت تاني بزود لحد ما اخلص كميه العجين بتاعتي كلها. العجينه زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله اختمرت وزي الفل. هنضيف دلوقتي كده معانا على الرخامه رشه من الدقيق، وهنجيب قطعه من العجين ونضيف برده كده عليها رشه من الدقيق، ونبدا نفردها كده معانا بالنشابه. طريقه سهله جدا مش هتاخد معاكم اي وقت خالص. يا دوب بتفردي كده قطعه العجين وتركنيها على جنب، وتجيبي التانيه والتالته. بتعملي كل 5 طبقات فوق بعض لحد ما تخلصي كميه العجين بتاعتك كلها. بتكون العجينه بتاعتك ارتاحت، بتاخدي اول قطعه معاكي اللي انت عملتي اول 5 طبقات فيهم. تمام. بتبداي تفرديها يا دوب كده فردتين على الوشين. تمام. وبعد كده بتنفضيها من الدقيق وتفتحي كده الطبقات عن بعضيها، وتبداي تخرجي الصينيه بتاعتك من الفريزر وترصيها كل الطبقات فوق بعضها. هنشوف كل ده المراحل مع بعضين. كده خلاص انا بفرد العجينه بتاعتي معايا تمام كده. دي كده اول 5 طبقات معايا. هكمل باقي العجين كله لحد ما اخلصه عشان طبعا مش عايزه اطول عليكم. اتمنى بس لو وصلتوا للمرحله دي ونسيتوا تحطوا لايك ادعمونا بلايك حلو منكم. اتمنى لو تشيروا الفيديو عشان الوصفه بتاعتنا توصل لكل الناس. اكون شاكره لكم جدا جدا. هنبدا بقى ناخد كده اول طبقه احنا عملناها مع بعض. تمام. واهم حاجه تحطي كميه دقيق كويسه بين الطبقات عشان العجين ما يلزقش في بعضه وانت بتفتحيه عن بعضه. هشوفوا دلوقتي وانا بفتحه سهل جدا، مش لازق في بعضه خالص لان انا حاطه كميه دقيق مناسبه. ببدا افرده معايا بالشكل ده، بفرده كده على الجهتين، وبعد كده نبدا نفتحه مع بعض. وزي ما قلت لكم خطوه مهمه قوي قوي عشان العجين ما يلزقش منك في بعضه. وطبعا هتيجي تفصلي الطبقات عن بعضيها تلاقيها لزقت في بعض. تمام. فطبعا خلي بالكم من المرحله دي قوي قوي. ببدا كده زي ما انتم شايفين كده بعزل الطبقات عن بعضيها ما شاء الله مش متقطعه ولا جرى لها اي حاجه. بس اهم حاجه كده بنفضها من الدقيق عشان ما يكونش فيها نسبه دقيق كبيره. شايفين سهله ازاي؟ الطريقه بقى سهله جدا جدا. هنعمل ال 22 طبقه بنفس الطريقه اللي انتم شايفينها دي لحد ما نخلص كميه العجين بتاعتنا كلها. تمام. ممكن تعملوا كل 5 مع بعض، وعلى ما تخلصوا تفردوهم وتحطوهم في الصينيه وتجيبوا ال5 اللي بعديهم، يعني تفردوا 5 تانيين وهكذا لحد ما تخلصي كميه العجين بتاعتك عشان تطلع معاكي مورقه زي ما شفتي كده معايا في البدايه. الطبقات ما شاء الله فوق بعضيها. عايزه اقول لكم حلوه قوي بعسل النحله او بالجبنه القديمه. احلى فطيره بجد ممكن تجربيها. طبعا يا جماعه الفطيره دي مش من اختراعي ولا حاجه. الفطيره دي اسمها فطيره بنت الصحن اليمنيه. تمام. لو بحثتوا على اليوتيوب هتلاقوها منتشره جدا، هتلاقوا كل القنوات اليمنيه بتعملها. الطريقه سهله قوي وانا حبيت اجربها معاكم، والنتيجه عايزه اقول لكم بجد حلوه جدا فوق ما تتخيلوا. هنجيب بقى الصينيه بتاعتنا بالشكل ده، وهنبدا نحط كده كل الطبقات فوق بعضها. بس اهم حاجه من كل طبقه والتانيه بندي مسحه كده بالزبده والزيت اللي انا خلطته معاكم. وعايزه اقول لكم
الصينيه دي محتاجتش معايا اكتر من نص كوبايه الزبده، تمام، وربع كوبايه الزيت، يعني محتاجتش ان انا اسيح تاني لا زبده ولا زيت. ما شاء الله سهله جدا، ان شاء الله تجربوها، انا متاكده هتعجبكم. زي ما قلت لكم بين كل طبقه والتانيه عشان تبقى مورقه معانا وحلوه قوي لازم تدهني كده ايه دهنه كده ايه بالزيت والزبده. هكمل طبعا باقي الطبقات كلها كده بنفس الطريقه، بس حابه اعتذر ليكم عن صوتي لان انا صوتي طبعا زي ما انتم شايفين كده، يعني عايزه اقول لكم الصوت طبعا تعبان خالص، وانا متضايقه والله العظيم وانا بسجل الفيديو، فسامحوني لان انا بس ايه تعبانه شويه. طبعا انا مضطريه ان انا اسجل الفيديو عشان انزله لكم، تمام، وكمان افضي المعرض عندي لان ايه المساحه ممتلئه، فاضطريت ان انا اسجله وانا تعبانه، فاسفه ليكم جدا، سامحوني بقى على الصوت ده. طبعا انا اختكم يعني وهتقدروا طبعا الظروف اللي انا فيها. كده خلاص انا هخلص باقي الطبقات كلها كده بنفس الطريقه عشان طبعا ايه ما اطولش عليكم. انا طبعا بفصل الكاميرا واكمل انا كده ايه مع نفسي، انا بس ايه بعرفكم الفكره بتتعمل ازاي، وبعد كده انا بكمل بقى الصينيه بتاعتي كلها واوريكم دلوقتي شكلها عامل ازاي. كده خلاص انا خلصت الصينيه بتاعتي كلها ما شاء الله. بجيب كده بس معايا منديل مطبخ وببدا امسح الزبده كده اللي على الاطراف، وهندهن وش الصينيه بتاعتنا ببيضه وعليها كده ايه معلقه من الخل عشان طبعا زفرة البيض، وهندهن الصينيه زي ما انتم شايفين كده معانا تمام. طبعا يا جماعه انا بعمل الطريقه زي ما اصحابها بيعملوها بالظبط، وهنشوف النتيجه مع بعض. يعني دي كانت اول مره اجربها والنتيجه عايزه اقول لكم حلوه جدا، ان شاء الله هتجربوها وهتعجبكم قوي. وعلى الوش كده برضو حبه البركه، وبنسيبها ترتاح بما ان الجو حر، هي المفروض بيقولوا انها ترتاح نص ساعه على اساس الجو بيكون شتاء، لكن طبعا عندي الجو حر جدا، فربع ساعه وكانت اختمرت معايا تمام. دخلتها معايا فرن على درجه حراره عاليه جدا، اعلى درجه عندي في الفرن 220، ما بتاخدش وقت خالص، يعني بالظبط 20 دقيقه، وكانت واخده معايا لون من تحت. فتحت عليها الشوايه خدت معايا لون من فوق، وما شاء الله طلعت بالجمال ده. لو حسيتوا ان هي ناشفه معاكم او الفرن نشفها معاكم هتعملوا ايه؟ هتغطوها كده معاكم بفوطه وبكيس ثلاجه تفرديه، وهتكون طريه معاكم حلوه قوي قوي. وعايزه اقول لكم بقى قلبها كده حلو جدا، يعني الطبقات مورقه وما شاء الله زي الفل، وطعمها حلو قوي قوي. وعايزه اقول لكم كمان خفيفه جدا لان احنا فردناها على دقيق، ما فردناهاش على زيت ولا على سمنه، فعايزه اقول لكم بجد طعمها حلو، جربوها انا متاكده تنبهروا من طعمها. يعني بصراحه كانت تجربه بالنسبه لي حلوه قوي قوي. شايفين الطبقات ما شاء الله، وبوريكم هنا ان هي طريه ما شاء الله وحلوه جدا. ضفت كده على وشها زي ما شفتوا كده معايا العسل، لو انتم مش حابين تاكلوها بالعسل ما فيش مشكله خالص، ما تحطيش طبعا عسل زي ما انا حطيت كده على الصينيه كلها، وكلها بالجبنه الحادقه. عايزه اقول لكم طعمها خطير، لو كلتوها كمان بالجبنه القديمه بجد حلوه قوي قوي. شايفين جمال الله اكبر، بجد تحفه، تجربه حلوه جدا. اتمنى فعلا تجربوها وتقولوا لي رايكم في الكومنتات، يهمني قوي قوي. بكده وصفتي النهارده تكون خلصت، اتمنى فعلا تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها ولو بمعلومه واحده. يا ريت طبعا لو فيديو النهارده عجبكم تدعموه باللايك والشير عشان الوصفه بتاعتنا توصل لكل الناس. وبعتذر لكم مره تانية على صوتي لاني فعلا تعبانه قوي. اتمنى فعلا تجربوا وصفه النهارده، منتظره طبعا رايكم في الكومنتات، يهمني جدا جدا. اشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده، ومع الف سلامه حبايبي.